أهلا وسهلا بكم أيها الرائعون. عدنا لكم بدرس جديد من الدروس التقنية والمتعلقة ببرامج أو بتطبيقات الأندرويد. في هذا الشرح إن شاء الله سوف نتقاسم معكم هذا البرنامج الذي يمكنك من خلاله تشغيل منصة وجميع تطبيقات الأندرويد على الحاسوب، بمعنى أنك يمكنك تنزيل أو تثبيت نظام الأندرويد إلى جانب نظام الويندوز. كما تلاحظون لدي جميع التطبيقات، جميع الألعاب. يمكنني الدخول إلى البلاي ستور، يمكنني تحميل أي لعبة، ايضا يمكنني فتح جميع الالعاب، ايضا اللانشر لمن يحب ان يكون لديه لانشر على على جهاز حاسوبه، مثلا هذا اللانشر الخاص ب انك تجعل نظام الاندرويد كنظام الكمبيوتر. كما تلاحظون اعزائي المشاهدين، تطبيق رائع جدا، والجميل في الامر انه يمكنك تحميله الى جانب نظام الويندوز. يمكنك الدخول اذا اردت الى نظام الاندرويد، ويمكنك الدخول في وقت اخر الى نظام الويندوز كما تحب. كما تلاحظون اعزائي المشاهدين، ساقوم بتشغيل التطبيق. اولا نقوم ب ارجاع اللانشر الاساسي للنظام. يمكنني تشغيل مثلا تطبيق القرآن الكريم، سوف اقوم بفتحه. كما تلاحظون اعزائي المشاهدين، يمكنك تشغيل جميع التطبيقات وكانك تستعمل الهاتف. ايضا سرعه جباره، سرعه جباره عندما تقوم بتثبيت نظام الاندرويد على الحاسوب. ساقوم بتثبيت هذا اللانشر. ايضا يمكنك تسجيل شاشه تسجيل شاشه كما اسجل انا الشاشه الان، تسجيل شاشه الاندرويد. كما تلاحظون يمكنك التحكم في الاعدادات. سوف اذهب الى الاعدادات. كما تلاحظون يمكنني تغيير اللغه، يمكنني التحكم في مجموعه من الاشياء انطلاقا من نظام الاندرويد على الحاسوب. وطبعا اذا اعجبك التطبيق فكل ما عليك هو متابعه هذا الشرح. سوف نريك كيف تقوم بتحميل النسخه، وايضا سوف نريك كيفيه حرقها على اليو اس بي كي تقوم بتثبيتها على الحاسوب. ثم اخيرا سوف نشرح طريقه تثبيت نظام الاندرويد الى جانب نظام الويندوز. طبعا كنا قد شرحنا فيما سبق طريقه تثبيت نظام الويندوز او نظام فونيكس الى جانب نظام الويندوز. يمكنكم الرجوع الى هذا الشرح. هذه النسخه هي نسخه سريعه وخفيفه، ويمكنك تثبيتها الى جانب نظام الويندوز مباشره. وفي هذا الشرح هي طريقه اخرى لتثبيت نظام الاندرويد الى جانب نظام الويندوز، ولا تحتاج الى انظمه الانظمه الوهميه او ما يسمى بالمحاكي، لان هذه الطريقه طريقه تشغيل نظام اندرويد عن طريق المحاكيات تاخذ نسبه كبيره من الرامات وكذلك من البروسيسور الخاص بالجهاز. وانت تشغل الجهاز ستلاحظ نوع من التشنج اثناء تشغيل وحتى لا تطول مده هذا الفيديو سنمر مباشره الى الشرح. اهلا بك مجددا عزيزي المشاهد. لكي تتمكن من تحميل نظام الاندرويد، كل ما عليك وانه سنقوم بوضع روابط تحميل اي برنامج، اي رابط قمنا بذكره في هذا الفيديو سنقوم بوضع روابط تحميله اسفل الفيديو. كل ما عليك هو الضغط على الرابط. بعد ذلك سيتم نقلك الى هذه الصفحه. سيتم نقلك الى هذه الصفحه. سنعود الى الوراء. سيتم نقلك الى هذه الصفحه. هذه الصفحه كما تشاهد عزيزي المشاهد، لدينا نظام اندرويد 4.4 وحتى نظام اندرويد 9.0. إذا كان مثلا نظام الويندوز لديك مثلا 2 جيجا 1 جيجا، يمكنك تحميل هذه النسخ حتى يشتغل معك بشكل صحيح. أما إذا كان نظام الحاسوب لديك 4 جيجا في الرام فما فوق وكذلك معالج جيد، فيمكنك تحميل نسخة الأندرويد 9.1. وهذه روابط تحميل كما تشاهد 86 بايت وكذلك 64 بايت. في هذا المكان يجب أن تتأكد من نواة النظام لديك. إذا كانت 32 بت أو 86 بت يمكنك تحميل هذا يمكنك الضغط على عرض الرابط وتحميل هذه النسخة التي تستند إلى حاسوبك. أما إذا كان 64 بت فيمكنك تحميل هذه النسخة الأخيرة في الأسفل التي بحجم 922 جيجا. وصديقي، لكي تتمكن من معرفة نواة النظام لديك، كل ما عليك هو أن تذهب إلى هذا الكمبيوتر. أرجو أن تكون صورة هذا واضحة. هذا الكمبيوتر، ثم تضغط على بزر الأيمن للفأرة، ثم تضغط مباشرة على خصائص أو بروبرتيز إذا كان نظام الويندوز لديك باللغة الإنجليزية. وكما تشاهد عزيزي المشاهد، نوع النظام هنا يقول لنا بأنه يستند إلى 64 بايت، وبالتالي فالنسخة التي سنقوم بتحميلها هي نسخة 64 بايت. سنعود إلى الصفحة من جديد كما تلاحظ عزيزي المشاهد، ونضغط على هذا الرابط. سنمر مباشرة إلى صفحة التحميل. بعد ذلك ستتم عملية التحميل مباشرة كما تشاهدون. عملية التحميل جارية الآن، وسننتظر إلى أن تتم عملية التحميل، وسنعود معكم لنتمم شرح باقي الخطوات. DJ All Junker.
إلى هنا أعزائي المشاهدين قد نكون قد قمنا بتحميل البرنامج. بكم أعزائي من جديد، عدنا لنتمم باقي الخطوات. بعد تحميلك لنسخة الأندرويد كل ما عليك هو حرقها على اليو اس بي، وعملية الحرق ستحتاج برنامج ريفيوس أو ريفيس، نضع لكم إن شاء الله رابط تحميله أسفل الفيديو. ستأتي إلى البرنامج وتشغله كمسؤول، يعني الران از ادمنستريتور إذا كان نظام الويندوز لديك باللغة الإنجليزية. ثم في هذا المكان تضغط على، يعني تتأكد هنا بأنك قمت بربط اليو اس بي وهي بحجم 32 جيجا، ثم تضغط على اختار في هذا المكان ثم بعد ذلك تقوم باختيار نسخة الايزو، يعني تبحث عليه إذا كنت قد وضعتها في سطح المكتب أو على أي ملف. أنا وضعتها في هذا المكان، سأضغط عليها. كما تلاحظون تم تحديد نسخة القرص أو نسخة الايزو. بعد ذلك في هذا المكان إذا وجدت جي بي تي يجب يعني أن تغيرها إلى ام بي ار، هذه مسألة ضرورية، يجب تغييرها من جي بي تي إلى ام بي ار. ثم في هذا المكان يمكنك يعني وضع اسم حتى تتمكن من معرفتها عند التثبيت، مثلا اندرويد بهذه الطريقة، اندرويد مثلا مفيد، يعني اسم لكي تتذكرون. في هذا المكان اتركها NTFS بهذه الطريقة، وهذا المكان اتركها 4096. ثم بعد ذلك باشر عملية الحرق، نضغط على ابدأ بهذه الطريقة. وكما تلاحظون إذا كانت لديك أي ملفات على اليو اس بي قم بنقلها إلى قرص آمن، لأن عملية الحرق في هذه المرحلة ستقوم بحذف جميع الملفات المتواجدة على اليو اس بي. نضغط بعد ذلك على موافق وننتظر إلى أن تتم عملية الحرق. تمت عملية الحرق بنجاح كما تشاهد عزيزي المشاهد. سنقوم بإغلاق هذه النافذة، ثم الخطوة الموالية وهي أن تتأكد من القرص الذي ستقوم بتثبيت نظام الويندوز عليه. يعني كما تشاهد لدي مجموعة من الأقسام يمكنني تثبيت القرص عليها، لكن عزيزي المشاهد لا تقوم بتثبيت نظام الأندرويد بجانب يعني القرص الذي عليه النظام، يعني القرص سي لا تقترب إليه، فقط إذا لديك قرص آخر قم بتثبيت نظام الويندوز عليه. مثلا أنا لدي هذا القرص الذي يعني مثبت عليه نظام الويندوز 7، سأقتطع جزء منه وبعد ذلك سأقوم بتثبيت نظام الويندوز عليه. طريقة اقتطاع جزء من هذا القسم تابع معي عزيزي المتابع. كل ما عليك هو أن تأتي إلى هذا الكمبيوتر أو ديسك بي سي، ثم تضغط على يعني بالزر الأيمن للفأرة، ثم تضغط على إدارة، ثم تنتظر إلى أن تظهر هذه النافذة كما تشاهد، ثم بعد ذلك تضغط على إدارة الأقراص. ستنتظر إلى أن تظهر الأقراص، ظهرت الأقراص أعزائي المشاهدين. كما تشاهد هذا هو القرص الذي أريد، يعني هذا هو القسم الذي أريد تثبيت نظام الويندوز عليه. كل ما عليك هو أن تقوم بتقليص وحدة التخزين، يعني تقليص وحدة التخزين تضغط عليها. كما تلاحظون يمنعني من إمكانية تقليص وحدة التخزين. أيضا سأجرب على القرص دي أيضا نفس المسألة. إذا وجدت هذه المشكلة عزيزي المشاهد كل ما عليك هو أن تقوم بتحميل هذا البرنامج مينيتول، والذي يمنحك خيارات واسعة للتحكم في الأقراص يعني المربوطة بجهاز الحاسوب لديك. يعني لدينا لائحة كاملة حول شرح هذا البرنامج وحول حل جميع أعطاب التي يمكنك أن تواجهها مع الأقراص الصلبة المتواجدة على حاسوبك. سنضع لك رابط يعني التحميل أو رابط مشاهدة الفيديو، انظر في الأعلى ستجد رابط يشرح طريقة يعني تحميل هذا البرنامج وتثبيته وكذلك تفعيله، وكذلك هناك مقاطع فيديو بكيفية العمل به. سنقوم بفتح البرنامج، ثم بعد ذلك عزيزي المشاهد ظهرت لك هذه النافذة، اضغط على نو، ثم بعد ذلك سنقوم بتكبير هذه النافذة لكي نسهل على المشاهد. كما تشاهدون أعزائي ظهرت لدينا الأقراص، والقرص الذي نريد اقتطاع جزء منه هو هذا القرص الذي بحجم 58 جيجا. سنقوم بالضغط عليه، ثم يعني نقوم بتعليمه بهذه الطريقة، ثم نضغط على سبلايت بارتيشن كما تشاهد عزيزي المشاهد، أو يمكنك أن تأتي يعني أعلى القرص وتضغط بالزر الأيمن للفأرة وتضغط على يعني سبلايت من هذا المكان كما تشاهد عزيزي المشاهد، وبعد ذلك ستقوم باقتطاع يعني المساحة التي تحتاجها. كما تشاهد هنا يقول لك نيو بارتيشن، يعني القرص الجديد سوف يصبح بحجم 18 جيجا، أنا يعني أتركه على 20 جيجا كما تلاحظ عزيزي المشاهد، والقرص هذا سيبقى بحجم 37 جيجا. أضغط بعد ذلك على أوكي، ثم كما تلاحظون أعزائي المشاهدين ظهر لدينا هنا القرص الجديد. سأضغط على أبلاي وأضغط على يس،
ثم سيتم اقتطاع الجزء الذي سنقوم بتثبيت نظام الأندرويد عليه. تم اقتطاع الجزء. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين، دار القرص لدينا أو القسم في هذا المكان بحجم 20 جيجا. وأيضا إذا ذهبنا إلى هذا الكمبيوتر فسنجد بأن القرص يظهر هو بحرف جي كما تشاهد عزيزي المشاهد. سنقوم بتسميته بمثلا أندرويد سيت اب لكي نتذكره عند عملية التثبيت، ثم نضغط على متابعة. كما تلاحظون تم تغيير تسمية القرص. شيء آخر يجب عليك التأكد منه عزيزي المشاهد قبل عملية التثبيت هو يعني نظام التخزين. لديك خاصية التخزين، ستأتي إلى القرص ويعني تضغط بالزر الأيمن للفأرات ثم تضغط على خصائص، ثم بعد ذلك تضغط على وحدة التخزين. باللغة الإنجليزية ستجد فوليوم، ستضغط عليها وتأكد من أن نمط القسم هنا MBR. إذا وجدته GPT فيمكنك تغيير يعني تغيير خاصية التخزين من هذا المكان. ستأتي إلى هذا المكان وتضغط بالزر الأيمن للفأرة وتقوم بكونفيرت. هنا ستجده في هذا المكان MBR، ستجده GPT، ستغيره إلى MBR وسيتم تغيير خاصية التخزين لديك في هذا القرص. بعد هذه العملية سنقوم الآن بغلق جميع هذه النوافذ. نقوم بغلق جميع هذه النوافذ. الخطوة الموالية عزيزي المشاهد هي تثبيت الأندرويد على القرص الذي قمنا بإنشائه الآن، وسنتابع معكم إن شاء الله خطوات التثبيت انطلاقا من كاميرا الهاتف، لأننا سنقوم بإيقاف تشغيل الحاسوب. سنتابع معكم الشرح انطلاقا من كاميرا الهاتف، وأتمنى أن تكون الصورة واضحة. كما تشاهدون أعزائي سنتابع معكم باقي الخطوات عبر كاميرا الهاتف. سنقوم الآن بإيقاف تشغيل الحاسوب، وبعد ذلك سنقوم بالإقلاع من اليو اس بي. وطريقة الإقلاع من اليو اس بي تختلف من حاسوب إلى آخر. بالنسبة لحاسوبي فأنا أضغط على HP، أضغط على الزر F9 وسيتم إظهار جميع الأقراص المتصلة بالحاسوب. في بعض اللابتوبات يجب أن تضغط على الزر إيشاب يعني لكي تتعرف على يعني هذه الأزرار كيف ذلك. ستدخل إلى محرك البحث جوجل وتكتب اسم الحاسوب الخاص بك وتكتب بجانبها بايوس، وستظهر لديك جميع المعلومات الخاصة بخصائص الإقلاع الخاصة بجهازك. سنضغط الآن على الزر F9 حتى تظهر لنا جميع الأقراص المتصلة بالحاسوب. كما تشاهدون أعزائي المشاهدين ظهرت لنا جميع الأقراص المتصلة بالحاسوب. سأقلع من التوشيبا وهي اليو اس بي المربوطة بحاسوبي. سأقوم بتثبيت الكاميرا حتى تظهر للمشاهد بشكل جيد. سأضغط على سأحرك بأزرار بأزرار لوحة المفاتيح من الأسفل إلى الأعلى، وسآتي إلى التوشيبا أو إلى اليو اس بي وأضغط على انتر من لوحة المفاتيح. ثم بعد ذلك ستظهر لنا هذه الخصائص الخاصة بتثبيت نظام الأندرويد على الحاسوب. هذا الخيار الأول يقول لك بأنه يمكنك يعني أن تقوم بعمل تثبيت نظام الأندرويد لايف، يعني أن عملية التثبيت لن تتم وإنما فقط ستدخل وستتعرف على النظام ولن يتم تثبيته. نحن نريد تثبيت نظام الأندرويد، لذلك سنختار هذا الخيار الثالث Install Android X86 to Hard Disk. كما تشاهد عزيزي المشاهد سنضغط مباشرة على هذا الخيار الثالث Entry، ثم بعد ذلك ستظهر هذه ثم في هذا المكان ظهرت لنا جميع الأقراص المتصلة بالحاسوب. كما تشاهدون القرص الأول هو الذي مثبت عليه نظام الويندوز 11، ثم القرص الثاني، ثم هذا القرص الذي عليه البيانات الخاصة به، ثم هذا القرص الذي قلنا بأن ثبتنا عليه نظام الويندوز 7. وإذا كنتم تتذكرون بأن القسم الذي قمنا بإنشائه سميناه بأندرويد، لذلك سأختار سأذهب إلى هذا القسم الذي قمنا بإنشائه وسأضغط على أوكي. ثم بعد ذلك ستضغط على الخيار الأول ثم تضغط على Yes do you want to install bootloader. يقول لك هل تريد تثبيت نظام الأندرويد؟ يقول له Yes يعني بالضغط على Entry، ثم the install found أو Windows partition in dev. do you want to create a boot يعني يتم إنشاء بوت في هذا القسم؟ أقول له طبعا Yes. ثم بعد ذلك يقول لك هنا هل تريد تثبيت النظام بشكل مباشر؟ أقول له طبعا Yes. ثم أنتظر إلى أن تتم عملية التثبيت.
كما تشاهد عزيزي المشاهد العملية بسيطة وسهلة للغاية. كل ما عليك هو متابعة هذا الشرح وهذه الخطوات خطوة بخطوة. في حالة يعني بطبيعة الحال واجهتك مشاكل أثناء التثبيت أو أثناء التحميل أو أي مشكلة واجهتك، يمكنك ترك تعليق وسنكون سعداء إن شاء الله بالرد عليك وحل لمشكلتك بإذن الله. بعد ذلك أضغط على أونتري أو يس. ثم في هذا المكان أنا قمت كما لاحظتم في البداية اخترت 20 جيجا، لذلك هنا سأختار 15 جيجا. يعني 15 جيجا يعني إذا أردت أن تحدد عدد الجيجات فقط تضرب 1024 في عدد الجيجات التي تريدها. مثلا أنا سأحدد هنا على 15000. ثم بعد ذلك أضغط مثلا إذا قمت يعني جعلت حجم القرص مثلا 10 جيجا فيمكنك يعني وضع في هذا المكان 9000. مثلا 20 جيجا يمكنك وضع 15000 16000 حتى 19000 وهكذا. سأضغط بعد ذلك على أونتري وأنتظر. بعد ذلك أضغط على أوكي. سيتم الإقلاع الآن إلى نظام الأندرويد أو سيظهر لنا جميع الأنظمة المثبتة على الحاسوب كما تشاهدون. في هذه الحالة إذا يعني لم يظهر لك هنا نظام الأندرويد، كل ما عليك هو الضغط على كنترول ألت وسوبريمي أو ديليت، وبعد ذلك تضغط على الزر F9 وتقوم بالإقلاع من الهارد أو من القسم الذي قمت بتثبيت نظام الأندرويد عليه. أنا قمت بتثبيت نظام الأندرويد على القرص ساتا رقم 1 وسأختاره لكي يتم الإقلاع منه. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين سأقلع من ساتا 1 وليس من ساتا 0، لأن ساتا 1 هو الذي عليه القسم الذي قمت بتثبيت نظام الأندرويد عليه. سأضغط على أونتري وكما تلاحظون الآن أقلع لنا من نظام يعني أظهر لنا أنظمة الأندرويد وأيضا نظام الويندوز في الأسفل. يعني هذا هو الويندوز 7 هو المثبت على هذا القرص. كل ما علي في هذا المكان هو أن أختار هذا الخيار الأول. أتمنى أن تكون يعني الكاميرا واضحة. الكاميرا الآن واضحة. أختار هذا الخيار الأول ثم بعد ذلك أضغط على أنتر من لوحة المفاتيح وأنتظر بعض الوقت وستظهر واجهة الأندرويد كما تلاحظ عزيزي المشاهد. كما تلاحظ عزيزي المشاهد ظهرت لنا واجهة الأندرويد. بعد ذلك ستظهر لنا يعني بعد ذلك ستظهر لنا بعض النوافذ كما تظهر في جميع الهواتف عندما تريد تثبيت نظام الأندرويد لأول مرة على الهاتف. وكل ما علينا هو القيام ببعض الخطوات البسيطة كما ستشاهد معي عزيزي المشاهد. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين ظهرت لنا واجهة الأندرويد. يمكننا هنا اختيار أي لغة نريد. مثلا بالنسبة لي سأختار بطبيعة الحال اللغة العربية ثم أختار المملكة المغربية لأنني أقطن بالمغرب. أختار المغرب ثم أضغط على البدء خاصة بها، أو يمكنك الضغط في جميع الأحوال على تخطيط ثم تضغط مباشرة على متابعة. ستضغط على متابعة. في حالة يعني أن زر الماوس لا يعمل معك فقط اضغط على أنتري وستلاحظ يعني أنه يعلم لك بأنه معلم على متابعة وستضغط على متابعة. ثم بعد ذلك ستختار التوقيت. يمكننا تخطي هذه المسألة لأننا نقوم فقط بالشرح. هنا تترك كل شيء كما هو وتضغط على قبول. ثم بعد ذلك يعني إذا أردت وضع كلمة مرور سأضغط ليس الآن كما تلاحظ ثم أضغط على تخطي. في حالة وكما تلاحظون الآن أقلعنا إلى نظام الأندرويد أعزائي المشاهدين كما تشاهدون. سأعلم على دوما وهذا هو نظام الأندرويد الخاص بنا على جهاز. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين نظام الأندرويد الجميل والرائع يعني على الحاسوب. يمكنك ربط يعني ستقوم مباشرة بربط الحاسوب بشبكة الواي فاي أو أي شبكة، وبعد ذلك ستقوم بإدخال بياناتك المتعلقة بمتجر بلاي، ثم بعد ذلك ستقوم بإدخال بياناتك وتحميل جميع الألعاب كما لو أنك يعني تستعمل الأندرويد من الهاتف. ستلاحظ فرق كبير من حيث السرعة لأن القطع التي يشتغل بها الحاسوب أفضل بكثير من القطع التي يشتغل بها الهاتف، سواء تعلق الأمر بالمعالج أو الرام أو غيرها من القطع التي يعمل بها الحاسوب. وطبعا في يعني بعض المشاكل التي يمكنك أن تواجهها، يعني قد لا يعمل معك متجر البلاي، ستنزل النافذة عبر زر الماوس، ستقوم بسحب هذه النافذة إلى الأسفل وستجد هنا بعض التطبيقات عليك القيام بتحديثها، ستقوم بتحديثها وبعد ذلك سيعمل معك متجر البلاي يعمل معك متجر البلاي بطريقة عادية وبطريقة صحيحة.
وطبعا إذا ما أردنا العودة إلى نظام الويندوز، كل ما علينا هو الضغط على زر الباور من الحاسوب الخاص بنا، ثم بعد ذلك نضغط على إيقاف التشغيل. إيقاف التشغيل كما تشاهد عزيزي المشاهد، سنضغط على إيقاف التشغيل وسيتم خلال أقل من ثانية إيقاف التشغيل، ثم بعد ذلك نضغط لكي نقلع إلى نظام الويندوز الخاص بنا. وكما تشاهدون أعزائي المشاهدين، ظهرت لدينا أنظمة الويندوز المثبتة على الحاسوب. يعني إذا أردت الإقلاع إلى نظام الأندرويد فكل ما علي هو قبل الإقلاع إلى القرص 0 فسأضغط على F9 من لوحة المفاتيح، وبعد ذلك سأقلع من القرص سطا 1 كما تشاهد عزيزي المتابع. سطا 1 سأقلع منه وسأقلع مباشرة إلى نظام الأندرويد. كما تلاحظ عزيزي المتابع في هذه الفترة أو في هذه المرحلة فالإقلاع سيتم بسرعة كبيرة كما تشاهد. قلعنا الآن إلى نظام الأندرويد. عزيزي المشاهد، الأمر أمام عينيك.